السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة هقول لكم على نوع تاني من أنواع النصب، بس بصراحة في الحالة دي العريس كان مدلوق زيادة عن اللزوم، وأنا عن نفسي بقول رأيي من قبل ما أحكي لكم. هو يستاهل، اللي يعمل خده مداس يستاهل الدوس. ازاي بقى؟ هو شافها بيضة وحلوة وجسمها ملفوف ومش عارفة ايه، زي ما قلت قبل كده الجمال الخارجي، ولكن هم نصابين ان كانت البنت او امها او ابوها، لا اله الا الله. ولكن هو ما شافش كده، ما شافش لان الحب عماه. مفيش رأي تاني غير كده. هقول لكم بقى ايه عشان تفهموا اللي هو عمله في نفسه، وتفهموا انا قلت ليه الحب عماه. شاف واحدة وعجبته، جاب أمه وأبوه يشوفوها. الأم والأب رفضوا، قالت له يا ابني دول مش زينا. تأكدوا إن الأب والأم عشرتهم السنين الطويلة مع الناس، وخبرتهم وسنهم، أكيد كل ده لازم يكون ليه تمن. لازم الخبرة برضو هو المفروض هو ياخد بكلامهم، لكن للأسف هو اتغر وما سمعش الكلام. قالوا له خلاص يا ابني مادام عمال يلح عليهم، ماشي يا ابني. وجاب الذهب ولبسها، يعني دبلة وخاتم الأول كده، وبعدين نبقى نجيب بقية الذهب والشبكة وكاتب الكتاب والدخلة ايه في يوم واحد. بعدين ده كلام الرجالة، قعدة الرجالة. نيجي بقى بعد كده الست بقى الأم قعدت تقول له نجيب الذهب وما نجيبش ومش عارفة. يا ست ما الرجالة متفقوش على كده. المهم ان هي الراجل مش الرجالة اللي قعدوا، للأسف يعني لا مؤاخذة، بعتذر لكل واحد كان قاعد في القعدة دي. المهم الست الهانم هي اللي مشت كلمتها على الرجال، والولد يعني يا ابني راح جاب الذهب. دي بنت خالتها جايبة غشتين، راح يجيب يشوف الغوايش اللي هي بتقول عليها، لا الغشتين وحديهم بس ب35 جرام. بسلامته برضو راح جاب، رغم اننا مش متفقين على كده برضو جاب. طب نلبسها بقى في قاعة. طيب الخطوبة دي المفروض انها على العروسة، لا بقت على العريس. بقت قاعة وفلوس تدفع للقاعة والقوافير والأكل والشرب ودنيا مقلوبة. نسيت أقول لكم إنه هو كان في الخارج. أصبح صيدة جامدة جدا بالنسبة للعروسة وأهلها. ما شوفوش بقى الولد شقيان قد إيه، هم فاكرين إن اللي في الخارج ده بيمشي يلاقي فلوس في الشارع. المهم حصلت شوية مشاكل كده، فابوه قال له لازم تجيب الذهب ومش عارفه ايه وندور ايه. المهم ايه، الرجاله قعدوا واتفقوا ان هو ياخد الذهب. خد الذهب. رجعت الوليه بعد كده فضلت تلوف عليه من ورا ابوه مش عارفه ايه. معلش طيب، واعتذروا له وراح ايه، عايزين انت بس خاتم، بس خاتم واحد. قال حاضر. قعد ياخد الذهب من ابوه واداله ابوه الخاتم، برضه بناء عن ابنه علشان ما يزعلش ابنه. قال له يبقى خاتم بس، قال له ماشي. فراحت بقى عامله حركه ان ما فيش حد من يعني ما تجيش عندنا في البيت علشان الجيران ما يعرفوش. ماشي ما يعرفوش، يبقى نتقابل فين؟ نتقابل في كافيه.
يروح بقى ايه الكافيه، يروحوا جايب لهم اكل وشرب واكل للناس اللي في البيت وابوها واخواتها، كل مرة بالشكل ده. يصرف بقى 2000 و2000 2500 زي ما يصرف في الغلا اللي احنا فيه ده. ويجيب لها حاجات وهو جاي من الخارج، حاجات بالهبل ليها ولامها ولاخواتها. وفي الاخر اتضح انهم نصابين. الراجل ينصب على ناس وهو يروح يقابل الناس ويدفع لهم الفلوس بتاع اللي هو نصب عليهم فيها، ما يقولش لابوه ولا لامه. شفت بقى؟ مش بقول لكم مدلوق؟ بيديها بسلامتها، بيديها مصروف يومي 400 جنيه و500 جنيه 200 جنيه، زي ما يكون بقى اللي في جيبه بيديهولها كل يوم طول ما هو هنا. لو مش هنا وسافر يبعت لها كل شهر. مش بقول لكم مدلوق؟ لحد ما هي بقى بسلامتها بتقول لهم ده فلان ده لو شاورت له بصباع رجلي هيجي يجري. هو بقى زعل وقال استوب على كده، نفشكل بقى الخطوبة. اخيرا فاق، وفي الاخر اتضح ان في عريس في البيت، وبقاله 3 شهور العريس اللي هي بقى عايزاه بيجيلها البيت، وهو الممول للعريس الجديد وللبيت وللعروسة ولكل الناس. هو بتقابله بره. رأيكم بقى؟ يبقى واحد يصرف والتاني يتمتع بالمصاريف. 2 رجالة في وقت واحد ولسه مخطوبة، امال لما تتجوز لا مؤاخذة يعني هتعمل ايه؟ لا اله الا الله. ربنا يكفيكم شر الناس اللي زي دي. السلام عليكم ورحمة الله. ما تنسوش الاشتراك في القناة وعمل لايك ليصلكم كل جديد.